قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه، عقابا من عنده سبحانه وتعالى، ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. صراحة حديث لابد يهز الأركان. هذا حديث والله لابد أن كل قلب امرئ مسلم مؤمن لابد أن يتحرك. إيش هذا يا جماعة؟ يعني نحن الآن إذا ما قمنا بهذه العبادة الله سبحانه وتعالى سينزل علينا عقاب. نعم، الله سبحانه وتعالى ندعوه فلا يستجاب لنا. يا الله، والله مصيبة. أي مصيبة تلك أن ندعو الله سبحانه وتعالى فلا يستجاب لنا. طب يا جماعة، لهذا بعض الصالحين وبعض الأفاضل وبعض الأكارم اللي الناس للأسف بعض الشيء ملت منهم، يا أخي دايما بنبهنا، دايما صار قايل لي على الدخان 6000 مرة، صار قايل لي على اللحية 6500 مرة، صار قايل لي على اللبس والله بناتي 600,000 مرة، صار قايل لي يا أخي إنه صلي في المسجد كذا. كل ما يشوفني شو هذا ولو. صراحة هول المشايخ وأصحاب اللحى لزقة يا أخي، هول صراحة ما في شغلي ولا عملي إلا يا أخي أشر عليك ويقول لك أنت وأنت وأنت وأنت. ما هو أولا لنفسك، ثم الأمر الثاني لنفسه لأنه هذا يتاجر مع الله، ثم الأمر الثالث للمجتمع بأكمله، ثم الأمر الرابع حتى يستجاب لنا يا جماعة، لك حتى ما ينزل علينا عقاب. لهذا حذاري أن تكن من الذين يجلسون مع أصحاب المعاصي دون أن تنكر عليهم إن وجدت المعصية. لماذا؟ سيأتي معنا بإذن الله سبحانه وتعالى كيف أن الأمم التي خلت من قبل الإسلام كيف أنهم كانوا يجالسون بعضهم بعضا على منكر، انتبه، لا ينكرونه مع أنهم ليسوا من أصحاب هذا المنكر إلا أنهم لم ينكروه، فأنزل الله سبحانه وتعالى عليهم عقاب وعذاب، بل لعنهم على ألسنة رسلهم. نعم، هذا الإنسان لما يا أخي يحذر ويقول مش لأنه يا أخي بده يعلم عليك، مش لأنه هو يا أخي بده والله يعمل عليك أنه هو فاهم وأنت جاهل، إنما المسألة أنه مأمور بذلك، سيأتي الحديث بإذن الله سبحانه وتعالى. مأمور. أقول لكم يا جماعة، مسألة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ذي مأمور بها كل فرد مسلم، كل فرد عينا.